السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أخوات، الوصفة ديال اليوم هي الحرشة السائلة. المقادير اللي عندي هنا: عندي جوج كيسان ديال سميدة الحرشة، عندي هنا كاس ونص حتى لجوج كيسان ديال الحليب. المهم نقدروا نديروا جوج كيسان على حسب السميد واش كتشربوا ولا لا. عندي ربع كاس ديال الزيت، غير ربع ما ندوزوهش ولا قل شويه. عندي واحد المعلقة صغيرة ديال الزبده، معلقه ديال السنيده وشوية د الملحة على حسب الذوق. كنشدوا المقادير كاملين، كنخلطوا النواشف، كنخلطوهم كاملين، كنمعكو ديك الزيت مع الزبدة مع السميده حتى كنبسبسوها مزيان. كتدخل لها ديك الزيت، كنضيف لها خمارة حمراء وحده، وكنشد واحد جوج فرماجات ولا وحده، يعني هادو كيبقاو اختياريين ولكن كيجيو زوينين. كنقطعوهم تقطع هكا مربعات صغار وما كنمعكوهمش. من كنبداو نخلطوا هذيك الحرشه ديالنا كنبقاو نجمعوها غير بصباعنا، ما كنرونوهاش زعما باش تديرنا العرق ولا لا، كنبقاو غير بصباعنا هكا نخلطوها بهاد الطريقة بحال هكا حتى كتجمع. كندخلوا فيها دوك جوج كيسان تقريبا ديال الحليب كاملين، نقدروا من كاس ونص حتى لجوج، انا هنا راني درت جوج. ومن الاحسن واخا تشوفوها جارية ما تخافوش منها، يعني ديروا جوج كيسان ديال الحليب، ضروري يكونوا جوج ولا جوج لاروب. شديت المقله ديالي هنايا، المقله ديال اللي ما كتلصقش، اي مقلة ما كتلصقش، كندهنوها بشوية الزبدة ولا الزيت وكندردروا عليها شوية السميده. هنا كنخوي الحرشه ديالي، كنخويتها نتوما كتشوفوا، وكنطلقها هكا راسها كتسلق، يعني غير كتحركوا المقله كتسلق راسها. وكندردر عاوتاني شوية السميده من الفوق، نحاول باش نقادها شوية مع الجناب، ما نخافوش منها لا تلصق ولا، لحقاش هاد المقله اصلا ما كتلصقش، خصنا نكون عندنا الثقة غير في المقله، اما هي الحرشه راه ما كتلصقش. وكنطيبها على واحد النار اللي هي مهيله، نتوما كتشوفوا، يعني انا وريتكم كيفاش العافية خصها تكون فوق البوطه. نقص لها وندير المقله ديالي ونغطيها بشي حاجة. انا غطيتها هنا بهاد الطبسيل، باي حاجة نغطيها، ونقص لها البوطه ونخليها مرة مرة نحركها، غير نهزز غير المقله ماشي نحركها. ها نتوما تشوفوا قلبتها، يعني ما تفتت ما والو، قلبتها بهاد الطريقة بحال هكا. وكل واحد طريقته ديال القليب، يعني تقدروا تقلبوها ديروا شي خشبه هكا، ولا خشبه ديال الحرشه راه معروفة، ولا طبسيل ولا شي حاجة، وتقلبوا فيه وتوليو عاوتاني تردوها. ها نتوما تشوفوا الحرشه ديالنا كي كتجي، وداك الفرماج اللي كيكون لداخل كنخليوه ما نقطعوهش، ما كنمعكوهش، كيجي زوين حتى هو، كيعطي واحد البنه في هاد الحرشه. كنتمنى باش تجربوها، كتجي زوينة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.